السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم مطروح من طرف الإخوة الذين يعنيهم الأمر، ونؤكد على الإخوة الذين هم فائزون بالDV 24. والتساؤل المطروح عن المصاريف التي تتعلق بالقرعة العشوائية الأمريكية. نؤكد بأن المصاريف هي تبدأ من بداية التقديم على القرعة إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم، أي إتمام الإجراءات التي تتعلق بما يأتي ما قبل، يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية وما بعد الحصول على الفيزا. وبالطبع هنا المصاريف تتبع وتتبع إلى أن نصل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أي عند الحصول على فيزا القرعة الأمريكية. بالطبع هناك سفر يتطلب مصاريف، وهناك مصاريف يدفعها يعني المعني بفوزه بالقرعة عند وصوله إلى الولايات المتحدة في الأشهر الأولى ريثما يعمل أو يشتغل. وهنا نؤكد على أن المصاريف هي تختلف ما بين المنفرد والذي لديه أسرة، أي المتزوج الذي لديه أبناء. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالطبع المصاريف التي تأتي ما بعد يعني الفوز بالقرعة هي مصاريف مهمة ونؤكد عليها. بالطبع الفائز إن حالفه الحظ وتوصل برسالة الموعد والمقابلة، هنا لازم أن يشتغل على إجراءات هي واجبة عليه ومحتمة، وهذه الإجراءات التي تأتي ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة. بالطبع هناك مصاريف مهمة لازم على المعني بالأمر أن يدفع مصاريف عليها. أولا نبدأ بما يتعلق بمصاريف الترجمة التي تشمل المستندات المطلوبة من الفائز يوم الموعد والمقابلة. وبالنسبة للمستندات تختلف من شخص لآخر، لأنه الظروف الاجتماعية تختلف بالطبع، وسوف نوضح لكم هذا. هناك العازب المنفرد أي الفائز المنفرد، وهناك الزوج وزوجته فقط، وهناك الزوج وزوجته مع الأبناء. إذن كلما زاد الأفراد كلما زادت المصاريف، أي أن العازب مصاريف المستندات الخاصة به والتي سوف يدفع عليها مصاريف على الترجمة ليست هي المصاريف التي سوف يدفعها الزوج والزوجة. بالطبع العازب المنفرد أقل من الزوج والزوجة. وفي حالة أننا وجدنا الزوج وزوجته ومعهم الأبناء، بالطبع هنا سوف نجد المصاريف فوق من المصاريف التي يدفعها الزوج والزوجة لوحدهم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن كلما كانت الأفراد يعني متعددة، الزوج وزوجته والأبناء، فهنا المصاريف هي كثيرة، ليست هي كالشخص المنفرد. إذن هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار. وهنا نؤكد على الوثائق المطلوبة فقط. إذن نؤكد إذا أردتم أن تقوموا بترجمة المستندات فقط لازم عليكم أن تترجموا الوثائق المطلوبة منكم بدون أنه تخسروا الأموال على ترجمة وثائق غير مطلوبة منكم. إذن بالنسبة للوثائق التي ممكن أنكم سوف تقوموا بترجمتها هي محسوبة على رؤوس الأصابع، وسوف أذكر لكم بعضها. من ضمنها شهادة الميلاد، وشهادة الثانوية العامة أي بكالوريا، عقد الزواج في حالة أنكم متزوجين، عقد الطلاق في حالة طلاق، السجل العدلي أو الجنائي، شهادة العزوبة.
وكذلك هناك بعض الوثائق ممكن ترجمتها. إذا بالنسبة لهذه الوثائق تختلف ترجمتها. ممكن أن يصل المبلغ المؤدى كمصاريف على ترجمة هذه المستندات إلى 100 دولار أمريكي، ولكن نؤكد ممكن أن هذا المبلغ سوف نزيد عليه مصاريف أخرى. وبالطبع هنا وضحنا لكم كتقريب فقط، وننصح دائما بمترجم مقبول، أي مكتب ترجمة مقبول مصرح ومحلف لأجل قبول ترجمته لدى السفارة الأمريكية. إذن هذه الأشياء لازم أن تشتغلوا عليها بضوابط، ولازم أنكم لا تلجأوا إلى مكتب غير متخصص في الترجمة لكي لا تقعوا في المحظور، وبالطبع لكي لا تقعوا في الأخطاء التي ممكن أنها تكلفكم الكثير والكثير يوم الموعد والمقابلة. ممكن أنكم يعني تنتقلوا إلى إجراء إداري، ممكن ترفض لكم التأشيرة بسبب أخطاء، وهذا لا نريده لكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بعدما وضحنا لكم الإجراء الأول قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهو ترجمة يعني الوثائق، ننتقل إلى الإجراء الثاني، وهو الفحص الطبي. والفحص الطبي نقوم به عند الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. كذلك نفس الشيء، المصاريف قد تزيد في حالة أنه الأفراد فوق من الفرد الواحد، ووضحنا لكم هذا قبل قليل. العازب ليس هو المتزوج، والذي مثلا المتزوج لديه أبناء. إذا بالنسبة للفحص الطبي نؤكد كذلك المصاريف تختلف بين الفئات العمرية، أي أن مصاريف يعني الشخص الكبير ليست هي التي تتعلق بالطفل الصغير، وقد تصل مصاريف الفحص الطبي إلى 230 دولار أمريكي، وممكن المبلغ أنه يزيد عن هذه المصاريف التي وضحناها لكم بالقليل من المصاريف. وهذا لتقريبكم من الصورة وللتأكيد. هذا المبلغ الذي وضحناه لكم يشمل الشخص المنفرد كمصاريف عن فحصه الطبي. في حالة الزوجة والزوج والأبناء فالمصاريف سوف نجد بأنها تزيد كما وضحنا لكم قبل قليل، ويشمل الفحص الطبي، التحاليل، الفحص يعني بالصدى، الفحص الشامل للبدن، وهناك حقن يأخذها الشخص المعني بالفحص الطبي كذلك هي تدفع عليها مصاريف. إذا هذه الإجراءات تدخل في الفحص الطبي هي التي ندفع عنها المصاريف التي وضحناها لكم للتقريب. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل بكم إلى الإجراء الآخر وهو مهم، وهو مصاريف رسوم الفيزا التي تصل إلى 330 دولار أمريكي، تدفع على الفرد الواحد، أي أنه في حالة أنك متزوج ولديك عائلة، أي الزوجة والأبناء سواء صغار أو كبار، فهذا المبلغ أي 330 دولار كرسوم على الفيزا يدفع على كل فرد من عائلتك، سواء كان الابن أو الطفل يعني صغير أو كبير. هنا بالطبع سوف تدفع على كل فرد من الأسرة 330 دولار. إذا رسوم التأشيرة في حالة أنت منفرد سوف تدفع على رسوم الفيزا التي تتعلق بك يوم الموعد والمقابلة 330 دولار. في حالة أن هناك أفراد فالمبلغ سوف يزيد، لأن هذا المبلغ أو هذه الرسوم تدفع على كل فرد من الأسرة. إذا المصاريف سوف تزيد كما وضحنا لكم. نقطة كذلك مهمة، رسوم الفيزا تدفع داخل السفارة الأمريكية قبل مقابلتكم أمام ضابط الهجرة، وهذا المبلغ أي هذه الرسوم 330 دولار لا يمكن استردادها في حالة رفضت لكم الفيزا، لأنه كما وضحنا لكم تدفع هذه الرسوم قبل المقابلة أمام ضابط الهجرة. ولا نتمنى لأي معني بالمقابلة منكم
أن يطرأ له هذا الطارئ، أي أننا لا نريد لكم يعني رفض الفيزا، بل ندعو لكم جميعا أن تمر أموركم بخير وسلام لكي تتحصلوا على الفيزا بنجاح، لأنه نأسف لبعض العائلات، أي المتزوج والذي لديه أبناء. هناك أشخاص تواصلوا معي رفضت لهم الفيزا لأسباب، مما جعلهم يخسروا أموالا كبيرة، وهذا بالطبع لأنهم أفراد، وقد توصلت ببعض الإخوة والأخوات مروا بهذه الحالة وسقطوا في المحظور وانصدموا برفض الفيزا لهم كأسرة. وبالطبع ليس ظلما لهم، ولكن هناك سبب هو الذي شكل عليهم مشكل في عدم الحصول على الفيزا، والمبلغ المدفوع كرسوم على الفيزا من طرفهم لم يسترد. بالطبع هذا قانون يشتغل عليه من طرف جميع السفارات الأمريكية فيما يتعلق بقانون رسوم يعني التأشيرة، أي أنه في حالة رفضت التأشيرة، سواء مقدمين على تأشيرة سياحة أو مقدمين على تأشيرة هجرة بكل أنواعها، في حالة رفض الفيزا للشخص المعني بدفع هذه الرسوم على التأشيرة التي تخصه، فهنا لا يمكن أن يسترد يعني هذه الرسوم. هذا القانون بالطبع لازم أننا نتقبله ولازم أننا نحترمه. وبالطبع هذه الأسر قد انصدموا بهذا المشكل الذي لم يكن لديهم في الحسبان، ونتمنى بأن لا يطرأ لكم هذا الطارئ أو هذا المشكل، وبالله التوفيق للجميع. وبالنسبة للمصاريف التي وضحناها لكم، سواء التي تدفع قبل المقابلة ويوم المقابلة، بالطبع وضحناها لكم بالدولار الأمريكي. هنا نؤكد كل فائز منكم بالطبع ينتسب لبلد باسمه، أي أنكم سوف تدفعون هذه المصاريف التي ذكرناها لكم بالدولار على حسب العملة المتداولة في بلدكم الأم. مثلا أنت أو أنت من المغرب سوف تدفع هذه الرسوم بالدرهم المغربي. مثلا أنت مصري أو مصرية سوف تدفع بالجنيه المصري. مثلا أنت جزائري أو جزائرية سوف تدفع هذه المصاريف بالدينار الجزائري. وهذا كذلك ساري المفعول على جميع البلدان، سواء كنت من اليمن أو السعودية قطر أو إلى غير ذلك، سوف تدفعون هذه المصاريف بالعملة المدفوعة في بلدكم الأم. أتمنى أن تكون هذه النقاط التي وضحناها لكم عن المصاريف بالدولار واضحة، وكذلك نؤكد كل فائز منكم سوف يدفع هذه المصاريف بعملة بلدكم على قدر المبلغ الموضح كتقريب لكم بالدولار الأمريكي. وبالتوفيق. للخلاصة وضحنا لكم نقاط مهمة عن المصاريف التي سوف تقومون بدفعها، سواء عن ترجمة الوثائق والفحص الطبي، وكذلك المصاريف التي تتعلق برسوم الفيزا يوم الموعد والمقابلة. إذن الحلقة الأولى بالطبع أتمنى أن تستفيدوا منها، وبالطبع أتمنى أن تقوموا بمشاركتها مع الأصدقاء والأحبة، هذا لكي تعم الفائدة. وبالنسبة لهذه الحلقة هي كحلقة أولى، أما الحلقة الثانية سوف نتطرق فيها إلى نقاط مهمة عن المصاريف التي تتبع، وهنا نؤكد عن مصاريف يعني السفر إلى الولايات المتحدة، مصاريف الجرين كارد، والمصاريف التي سوف تحتاجونها عندما تصلوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية إلى أن تجدوا عملا. وبالطبع هذه المصاريف سوف تحتاجونها في الأشهر الأولى عند وصولكم إلى الولايات المتحدة، وبالطبع سوف أوضح لكم هذه النقاط جميعها خطوة خطوة في الحلقة الثانية. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وأتمنى
من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.